اكيد بتحبني، وبعدين هو انا ما اتحبش يعني ولا ايه؟ وبعدين كل تصرفاتها بتقول ان هي بتحبني. عامه انا هعترف لها واللي يحصل يحصل يعني. وحياة ربنا انا عارفه من زمان ان انت مجنون وبتكلم نفسك. لا انا كنت بتمرن كده على مشهد بس. لا والله. انت عامله ايه؟ انا كويسه، انت عامل ايه؟ كله حلو. على فكره انا كنت عايز اقول لك على حاجه بس استنيت لحد ما نتقابل يعني. انا اللي عايزاك في موضوع مهم جدا. بجد؟ انا هزر معاك ولا ايه؟ يلا عشان ندخل. يلا بينا. يلا. يلا قول. لا قول انت الاول. بس انا عايز اسمع منك انت الاول. لا انا رغايه وهطول في الكلام، قول انت الاول بعد كده انا هتكلم. طب ايه رايك تخلصي بقى عشان ما نعليش صوتنا في المكان؟ لا والله. وايه كمان؟ يلا معلش قول. انت عارف ان انت اقرب حد ليا صح؟ صح. وعشان انت اقرب حد ليا عارف كويس قوي ان انا انسانه بتعرف تتكلم كويس. بربند. بس انت عارف برضو ان انا لما بتوتر مش بعرف اتكلم. بتبقي لابخه وما بتعرفيش تقولي جملتين على بعض، فاهمك. وده عشان انت عارفني اكتر من نفسي. حافظك. حلو. حلو. لا مش حلو. مش حلو فعلا، مش حلو. انا هقول لك ليه مش حلو. ليه مش حلو؟ عشان انا لما بتوتر مش ببقى فاهمه نفسي، فانا جاي البني ادم المفروض انه فاهمني اكتر من نفسي، عشان انت تقولي بقى اطلع انا الكلام اللي انا مش فاهماه وانت ترتبه. مش محتاج